السلام عليكم اخواني اخواتي، ان شاء الله اليوم نخدم معكم هاد ال flan 2 في 1، كيجي رائع. نتمنى تجربوه وصحي، ماشي شي حاجة اللي خايبه، تاكلها مع السحور ان شاء الله. شوفو القوام ديالو كيفاش كيجي هذا، واخا يلاه درتو شي ساعة دابا. شفتوا ها شي القوام فين كيجي خاثر روعه. نتمنى تجربوه. بلا ما نطول عليكم، دوزو شوفوا المقادير والطريقة وفرجه ممتعة ان شاء الله. نحطوا الشريحه، كتخليوها كتقطع مزيان. نغلي الحليب، نقطعوا الشريحة هكا قطع صغيره، نحيدو ليها هاد ال bébé حتى هي تكون قاصحه، ما نخليوهاش. هكا على 4 طريفات صغار كي بغيتو. تحيدو ليها هادي. نكمل نقطع ونتلاقى بكم. غادي نديروها في واحد الجبانه. هنا عندي تقريبا 125 غرام ديال الشريحة، الشريحة الجيدة، هذا جبت شي حاجة زوينة ما فيها لا دود لا حتى شي حاجة زوينة كتشهي. غنزيد عليها، عندي انا السيترو في الحليب، غنزيد على النص ديالو اللي غليته ونخليها ترقد فيه حتى يبرد عليها الحليب ونتلاقى بكم ان شاء الله. دابا الخليط ديالي هو برد، شفتوا؟ غادي نزيد عليها النص ديال ال citron اللي باقي ليا ونطحن. hop نبدل هذا، كنعمر الدنيا كلها. دابا هذا مزيان نطحن فيه كما يجب. بلا ما نصدعكم نبقى نطحن حتى يطحن كلشي ويعقد ليا الخليط. هانتوما شوفوا الخليط كي ولا خاثر، شفتوا؟ دابا غنخويه في زليفات اولا فاش ما بغيتو تخلوه، وتخليوه حتى يبرد وتقدموه بالصحة. والحليب بعدا المغلقة ما تما يدوخ لي اول رمضان دخت فيه، حيت عارفه اش كندير. بسم الله. ها هو خرج ليا تقريبا 3، شفتوا؟ دابا نخليهم حتى يبردوا في الثلاجة ويعقدوا ونقدمهم لكم تشوفوهم كيجيو. ها ال flan ديالنا كيفاش ولا روعه. هانتوما شفتوا، ها هو كيجمد بلا flan بلا حتى شي حاجة، بجوج المكونين كيجي روعه. مازال خليتو غير ما كملاش حتى ساعة ملي طحنتو قدامكم، درتو هنايا زينتو بالكركاع، وباش ندير غابير راه الشريحة كاينه لداخل، درت الشريحة. نتمنى الوصفة تعجبكم وتجربوها ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديدة، واسالكم الدعاء لي ولوالدي، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. والسلام عليكم.